تخيل ان انت عندك شركه، في عميل بعت رساله شكوى على الواتساب او على موقع الشركه. الرساله ممكن تبان بسيطه، لكن لو احنا عندنا اي ايجنت مؤسسي يقدر يقرا الرساله، يقدر يفهم المشاعر ودرجه انفعال العميل، وبناء عليه يقدر يتصرف ايه الموقف او ايه الاكشن المناسب ان هو يتخذ. طيب ممكن يعمل ايه؟ ممكن يحول الحاله تلقائيا لاحد افراد الفريق المختص، ممكن مثلا يبعت اشعار او ميل، او ممكن يبعت رساله على مايكروسوفت تيمز لاي حد في التيم، وكل ده طبعا بيحصل في ثواني بسيطه جدا بدون تدخل بشري. طيب ازاي الكلام ده ممكن يحصل بشكل فعلي او عملي على ارض الواقع؟ اول حاجه بيحلل الكلام المكتوب او الصوت ويفهم اذا كانت النبره دي سلبيه او ايجابيه. ثاني حاجه بيستخدم تقنيات متقدمه جدا لتحليل المشاعر وتصنيف الحالات. هل الحاله ديت مبسوطه؟ هل الحاله دي متضايقه؟ ايه وضع الحاله بالظبط؟ طبعا كل ده بيتربط داخل منظومه العمل الداخليه في الشركه عشان يوجه كل اكشن لشخص معين، وده طبعا بيساعد على تحسين تجربه العملاء وتقليل ضغط الشغل على الفريق. وده الفرق طبعا الجوهري ما بين الشات بوت العادي اللي بيرد بناء على اسئله او اجوبه، وبين الاي اي ايجنت المؤسسي اللي بيتصرف بناء على مواقف داخل الشركه، بيعمل تكاملات كامله داخل المؤسسه. ان شاء الله في الحلقه الجايه هنشوف ازاي الاي اي ايجنت ممكن يتكامل مع مايكروسوفت باور اوتوميت عشان نقدر نعمل بيه اوتوميشن ونعمل عمليات كامله في الشركه، ونقدر نحسن كفاءه الشركه عن طريق ان احنا نطبق اوتوميشن في الشركه في كل الاقسام. تابعونا في الحلقات الجايه ان شاء الله.